السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. بقالي فترة طويلة ما بنزلش فيديوهات. كل سنة وانتم طيبين. بمناسبة رمضان ان شاء الله النهاردة هبتدي فيديوهات معاكم كده لذيذة بمناسبة العيد، بقى قرب العيد. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة ان شاء الله هوريكم ازاي نعمل البندانة اللي احنا شفنا صورتها من شوية دي. سهلة جدا وبسيطة. انا دعاء محمد ودي قناة في عشق كروشيه. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اتمنى ان انتوا تشتركوا، بتدوس على زر سبسكرايب. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش باللايك والكومنت، عشان دايما انا حابة ان الفيديوهات بتاعتنا توصل لاكبر عدد من محبين الهاند ميد وخصوصا الكروشيه. الخامات اللي احنا هنحتاجها هو عبارة عن خيط وإبرة ومقص. أنا هنا مستخدمة خيط فاشون بلس، وهو خيط جميل، هو استوكات بس جميل جدا. جايباه من جروب مملكة الخيوط الجميلة سالي للخيوط، وهحط لكم اللينك بتاع الجروب بتاعها. خاماتها ومنتجاتها حلوة جدا. وهستخدم معاه إبرة مقاس 2. وانتم ممكن تستخدموا أي خيط قطن او خيط، ممكن تستخدموا خيط صوف بس يكون ما بيوبرش، اللي هو بيبقى مكتوب عليه انتي بيلينج. السلاسل اللي احنا هنبتدي بيها محتاجين مضاعفات الرقم 8 عشان المقاس ده او الغرزة دي تبقى مظبوطة. فاحنا هنعمل مضاعفات الرقم 8 زائد غرزة واحدة في النهاية. فانا هنا عاملة لمقاس 5 سنين. هقيس على محيط راسها على راسها، وهحط لكم برضو جدول دلوقتي المحيط بتاع الراس لكل مقاس من المقاسات. انتوا ممكن تستخدموا الجدول ده، هو بالسنتيمترات. بعد ما هتعملوا السلاسل هتقيسوها على متر او على مزورة وتشوفوا المقاس بتاعها. اهم حاجة زي ما قلت لكم ان هو عدد يقبل القسمة على 8 زائد غرزة سلسلة. انا هنا عملت عينة من السلاسل 32 سلسلة زائد سلسلية. هبتدي بعد كده هعد 1 2 3 4، وفي خامس غرزة سلسلة هعمل عمود بلفتين، بان انا باخد لفتين على الابرة. وبعد كده بخش في السلسلة رقم 5، واعمل عمود بلفتين بان انا اسحب مرة الخيط، مرة تانية، مرة تالتة. وهدخل في نفس الغرزة اللي انا دخلت فيها دي، هعمل فيها تاني عمود بلفتين، 1 2 3 سحبات للخيط. وبعد كده هعمل سلسلتين، وهدخل في نفس الغرزة اللي انا دخلت فيها دي، هعمل فيها غرزة منزلقة بان انا بسحب الفتلة واسحبها على طول من الابرة. وبعدين هعمل تاني سلسلتين، 1 2، وهعمل تاني عمود بلفتين في نفس الغرزة اللي احنا شغالين فيها. بنسحب سحبة 2 3، وتاني عمود بلفتين. وهنيجي بعد كده هنعد 1 2 3، وفي رابع غرزة سلسلة بدخل فيها واعمل غرزة منزلقة تاني بان انا بسحب الخيط على طول من الابرة. تاني هناخد عمود بلفتين، وهعد 1 2 3، وفي رابع غرزة بدخل فيها هعمل فيها اول عمود بلفتين، وبعد كده عمود بلفتين تاني، يبقى عملنا 2 عمود بلفتين في نفس الغرزة. وبعد كده سلسلتين، 1 2، غرزة منزلقة في نفس الغرزة اهي، نفس الغرزة اللي احنا شغالين فيها بنشتغل فيها كل الغرز. وبعد كده سلسلتين تانيين، وبعد كده عمود بلفتين في نفس الغرزة اهي، اول عمود بلفتين وتاني عمود بلفتين.
وبعد كده هنعد هنا 1 2 3 وفي رابع غرزة هدخل فيها اعمل فيها غرزة منزلقة بان انا بسحب ايه الفتلة من على الابرة على طول. هنكرر تاني، هقولها لكم المرة دي بقى بوضوح اكتر او بسرعة اكتر. هنعد 1 2 3 ورابع واحدة هنعمل فيها عمودين بلفتين، واحد اول عمود اهو، تاني عمود بلفتين في نفس الفراغ اهو، وبعد كده سلسلتين غرزة منزلقة، سلسلتين تاني عمودين بلفتين. يبقى الفراغ الواحد بنشتغل فيه عمودين بلفتين، سلسلتين منزلقة، سلسلتين عمود بلفتين. ده اول عمود وده تاني عمود. وبعد ما بنخلص العواميد بتاعتنا دي بنعد 1 2 3 ورابع غرزة بندخل فيها بنعمل فيها غرزة منزلقة. هكمل السطر كله بنفس الطريقة دي. انا كده خلصت الجزء الفوقاني بتاع الغرز. هبتدي بعد كده الف الشغل بتاعي لتحت واخلي الفتلة دي معايا، وفي نفس المكان اللي هو الفراغ المدور دوت اللي احنا كنا شغالين فيه كل الغرز هو ده برضو اللي هنشتغل فيه تاني، بس المرة دي هنشتغل اللي هو الجزء بتاع قاعدة القلب. فهبتدي اشتغل 3 عواميد بلفة، اول عمود في نفس الفراغ، تاني عمود وتالت عمود، وبعد كده هعمل غرزة سلسلة وهاخد عمود بلفتين وسلسلة تانية، وبعد كده 3 عواميد بلفة واحدة. كل دوت في نفس الفراغ اللي احنا اشتغلنا فيه قبل كده. مش محتاجين بقى ان احنا نعد المرة دي، خلاص احنا ايه عارفين مكان الفراغ. ده تاني عمود بلفة ودوت تالت عمود بلفة. كده احنا خلصنا الجزء بتاع اول قلب. المفروض بقى نقفل القلب، فهنيجي في غرزة المنزلقة الاولى ديت اللي احنا كنا قافلين ما بين القلب والتاني فيها، هدخل فيها كده اهوت اهو، وهاخد سحبة الخيط اعمل غرزة منزلقة في الغرزة دي. يبقى احنا كده قفلنا القلب الاولاني. هنرجع تاني بقى في الفراغ التاني اللي هو بتاع القلب التاني اللي هو دوت، هشتغل فيه ايه 3 عواميد، سلسلة عمود بلفتين، سلسلة 3 عواميد. يلا نعملهم مع بعض على طول. ادي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود، بعد كده سلسلة عمود بلفتين، سلسلة 3 عواميد تانيين، وكلهم زي ما انتوا شايفين في نفس الفراغ دوت. ادي اول عمود، تاني عمود، وتالت عمود، وبعدين هنيجي في غرزة المنزلقة اللي احنا قفلنا بيها ما بين القلوب اللي هي ديت، هدخل فيها تاني اهي. بصوا شكلها ايه كأنها خط مستقيم كده. بدخل فيها اهي واسحب الخيط اعمل غرزة منزلقة. هتلاقوا معانا القلوب ابتدت تتكون وشكلها جميل جدا اهي. هكمل انا بقيت السطور بنفس الطريقة ديت، وبعد ما اخلص هوريكم هنعمل ايه. خلصت انا كده الشغل بتاعي، ودي كده اخر غرزة انا عملتها واخر قلب. هدخل بعد كده في الغرزة الاولى بتاعت العمود اللي احنا عملناه هنا دوت،
وهاجي بقى واحدة واحدة كده، هبتدي اعمل ده ظهر الشغل، هلفه واخلي وش الشغل هنا، وهدخل في اول غرزة سلسلة هنا اهي، واسحب منهم الخيط من الغرز دي كلها، واسحبهم كلهم بفتلة واحدة بالطريقة كده. يبقى احنا كده قفلنا خلاص القلوب او البندان على بعضيها. دلوقتي هاخد غرزة سلسلة اخيرة وخلاص هقص الشغل دوت الخيط ده خلاص كده، وهبتدي واحدة واحدة هننضف الشغل بتاعنا. هنطلع بقى الابرة دي او الخيط من هنا، وهاجي في ظهر الشغل دوت هسحب الفتلة دي من جوه كذا غرزة، ممكن بإبرة تنظيف او ممكن بإبرة الكروشيه عادي. انا هستخدم هنا إبرة الكروشيه. هدخل في ظهر كذا غرزة اهو، واسحب الخيط واحدة واحدة كده، واطلعهم من الجزئية دي، وهرجع تاني في الجنب دوت تاني، هدخل الإبرة وهسيب اخر غرزة اللي انا دخلت فيها، يعني الخط دوت اهو دي اخر غرزة انا دخلت فيها، مش هدخل فيها بالإبرة، واقوم سحبة الخيط ده تاني. وكده احنا ثبتنا الخيط كويس. هنقص بقى الخيط الزيادة دوت، وكده خلاص البندانة بتاعتنا جهزت. ممكن تحطوا لها اي اكسسوار او اي ديكور. دي كده شكل البندانة بعد ما خلصت. اتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم.